بيان صادر عن القوات المسلحة اليمنية. بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل. صدق الله العظيم. ردا على تصعيد العدوان الأمريكي السعودي الإماراتي وجرائمه بحق شعبنا العزيز، نفذت القوة الصاروخية وسلاح الجو المسير عملية عسكرية واسعة، عملية إعصار اليمن الثانية، استهدفت العمقين السعودي والإماراتي على النحو التالي: استهداف قاعدة الظفر الجوية وأهداف حساسة أخرى في عاصمة العدو الإماراتي أبو ظبي بعدد كبير من الصواريخ البالستية نوع ذو الفقار، استهداف مواقع حيوية وهامة في منطقة دبي بعدد كبير من الطائرات المسيرة نوع صماث 3، دك عدد من القواعد العسكرية في العمق السعودي في منطقة شرورة ومناطق سعودية أخرى بعدد كبير من الطائرات المسيرة نوع صماد 1 وقاصف توكي، استهداف مواقع حيوية وحساسة في جيزان وعسير بعدد كبير من الصواريخ البالستية. وقد حققت العملية أهدافها بدقة عالية بفضل الله. إن القوات المسلحة اليمنية وهي تعلن عن هذه العملية تؤكد جهوزيتها الكاملة في توسيع عملياتها خلال المرحلة القادمة ومواجهة التصعيد بالتصعيد، وتجدد نصحها للشركات الأجنبية والمستثمرين في دويلة الإمارات بمغادرتها كونها أصبحت دولة غير آمنة، وأنها معرضة للاستهداف بشكل مستمر طالما استمرت في عدوانها وحصارها على الشعب اليمني. عاش اليمن حرا عزيزا مستقلا، والنصر لليمن وكل أحرار الأمة. صنعاء 21 من جماد الثاني 1443 للهجرة، الموافق 24 من يناير 2022. صادر عن القوات المسلحة اليمنية.